اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايبكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا Rocket League، لكن الحزمة اللي راح نلعب فيها حقت المصارعة WWE. قالوا انه بينزلون حلبة مصارعه، حلبة مصارعه. هاي بكم يا شباب؟ هذه خبرة غالية يا شباب، الحقوا الحقوا. انا كنت ابغى اشوف WWE SummerSlam، كلها ملصقات، على بالي سيارة، على بالي شيء، بس كود VSL يا شباب، لازم كود VSL، واللي يبغى credit في موقع Rocket League Exchange. نشتري الحزمة هذه ام 200. Equip now، equip now. Nice والله nice. كيف طلع شكلها؟ والله nice. ايه ناقصها شيء. هذه يا عيال تقريبا سعرها 14 دولار، فوق 10 دولار. هذه النظارة تخيلوا black 300 credit الحين. الحقوا عليها تكفون، الحقوا عليها، وكود VSL لا تنسونه. 300 credit والله العظيم قليله يا شباب. انا معي 400 بس قليله يا شباب. الو بركي بركي والله damn، والله damn. هذه لازم نتكلم عنها. هذه نخش Gamcom. اذا عرفنا احد من الشباب اللي يلعبون معنا وتكلم وقال سلو راح نعطيه هدايا من الباكجات اللي عندنا. عندنا هنا عندنا باكجات كثير، golden egg، golden gift، golden lantern، اي شيء بعطيه منه. بسم الله راح نلعب 3 ايام وراح نشوف فيها كيف اللعب. هذا المقطع ينزل لكم يوم الخميس متاخر، واعتذر هذا الشيء لكن تعبان، اعتذر هذا الشيء، لكن باذن الله اني بحاول ارجع. ها على طول ذا الو هذا ضدي. طيب الله nice. قرايه يا شباب، قرايه شيكم. نحاول نجيب اهداف حلوة. Okay نحاول. Sorry لا مصارعه مصارعه يا شباب. ايش WWE خايفين مني، خايفين. Go live 10 ثواني. ايش فيك؟ احس ان خوينا بيجيب ليت. شوفوا ال score 224 هم 2-2، خوينا صفر. هذا اللي ما حسبنا حسابه. أوه. لا يا خوي ضيعتها. ما عليه ما عليه. امشي. يا ساتر صاير يا شباب، ايش صاير؟ اوه close close يا خوي. Shoot خوينا، ما له داعي للاستعراض هذا. عطني اعطي كورة هنا. يوه بغت تجي والله بغت تجي. جاب لي خوينا والله لعبها صح. Okay بيبلك. Okay ناخذ ال boost عنهم. No يا عمي جلد. تبيها من نظاره ولا تبيها من حزمه WWE؟ يا شباب والله يا هي نظاره عجبتني يا شباب. ما اتوقع خوينا. يا ساتر عوضني والله عوضني. ايش ذا؟ وش ال game؟ وش ال game يا شباب؟ وش ذا ال game؟ انا ما ابغاهم يجيبون هدف عشان يسحبون على طول. Nice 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 nice. يا عيني يا خوي يا اسطورة. ابغى اصدمه. لا لا لا. GG well played. ايش السالفة؟ ازمة ال WWE كلكم اشتروها الحين، اشتركوا في القناة بعد اذا ما اشتركتوا. ها؟ هذا شغله تنبيهات شباب. يا عمي روح يا عمي، دول جاي من ال game WWE. خلاص خلاص لازم الخسارة يعني لازم. يا ساتر يا بلك. الو كيف سيارتي كذا صارت؟ ما ادري. يسار يسار يسار. ما يبغى يناور يا شباب، ما يبغى يناور. ايش اسوي انا؟ Nice shot. اي ناول كذا يا خوي، ناول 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 والله easy. الى الحين ما حد تكلم، ما ادري ايش السالفة، مع انه مزين ال voice chat وكل شيء، بس الحمد لله. لا يوه يا ساتر. حلوة. Oh my God والله العظيم ما كنت ابغاها كذا، بس جت سريع يا ساتر. 142 والله سريعة. تك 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 تك. سالفة يا الله. تكفى يسار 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 يسار. لا يسار. ضيعت شوي والله، ما يضيع يا شباب. القهر والله قهر، اقسم بالله قهر. يا شيخ تكفى تكفى، create password. يا ساتر. oh my god، nice shot. والله العظيم ترى كنت بناول يعني، لو شفت راسك جنبي قلت خليها له، اخرت في اخر لحظه. جول. لا تكفى، لا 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 لا، كيف صدي؟ والله ما توقعت صدها. تكفى جولك. يا ساتر تكفى. حارس مفك يا اخي، حرام عليك. يا الله يا ساتر، العيد والله عيد. يوه جولك. صدمته بالغلط، صدمته بالغلط. يا الله حالبة ما تدخل ذي ولا ايش؟ جولك. ايه الجحفلي. والله game غريب اقسم بالله. الحمد لله هدف واحد. شوفوا ال score 600 الا شوي يا عمي. باقي ثانية واحدة يا شباب. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. الله جيمين كله فوز وفوز ساحق، وطقيت المايك ما ادري ليش، بس يجي لازم نشرب مويه. عليكم بالماء يا شباب، الماء هو سر الحياه، والاشتراك والتفعيل زر التنبيهات لازم تسوونه يعني. بسم الله. okay nice shot. بدايات غريبه يا شباب. ما معي boost زياده، وخويه خش على what the صاير. الحمد لله اني خذيت ال boost، الحمد لله اني خذيت ال boost. يقدر خوينا والله يقدر، قايل لك الحمد لله اني خذيت ال boost. شوفوا الانتقاء، شوف الله خلاص انك ما اقدر اسوي شيء. طق اي شيء تكفى. والله اني ما امزح يا اخي، قصدي والله اني امزح. الو ايش WWE يا شباب، WWE كذا حسيت اني قوي، ما ادري ايش دخل، مع انه ما له دخل ابد. شي نفس، شي نفس يا اخي، ابغى اخلي المرمى clear خوي يا اخي. انا اسف على ال pinch اللي ما له داعي ابد. nice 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 خوي، والله اسطوره. يقدر خوينا، والله ما يقدر يعني. ما عليه ما عليه. كلها عشان الصدمه اللي قبل شوي واحده يا اخي. يلا رديتها رديتها، خلينا نشوف لعبك كيف بيصير بعدها. جابها صح والله، جابها صح. nice والله، اعطاه fast جامد. والله انه كان بأس لخوينا، بس يلا. عيني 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 عيني. لا ما اخذت boost حتى. يلا جولك. nice shot. والله العظيم اليوم مستمتع الحمد لله. المره بسحب المرمى، راح اخذ boost لك. والله يا assist. يوه خرب على خويه مرة. انا اسف. سحابه افا. والله العظيم شوفوا لو في تفاهم بينهم والله بيطقون، تبون الصدق يعني. بس جاء الهدفين حقتنا وخلاص. القهر مشيتها من تحت ما ادري كيف. المفروض اني ارقيه فوق السياره، بس يلا هذيك ايام win streak يا حبيبي. بسم الله. تكفى shoot. الله عليه تراها. nice shot. انا بهذلته والله، بهذلته بهذله مو طبيعيه والله. لك shoot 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 close. يا عيني يا اخي، شكرا يا اخي. بدي العب دايم زي كذا يا اخي، ما تنرفز ولا شيء عادي، عشان تعبان يعني قاعد يسلكوني اللعبه ولا ايش. تكفى حلوه. لا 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 خوي طرت والله، طرت انا قبلك تكفى. كلنا ما طقينا الكره الظاهر. يا ساتر. Nice shot. سويت زيهم بالضبط. Calculated، calculated، calculated. الحمد لله، الحمد لله. عطنا. لا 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 لا، يا الله يا القهر. الله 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 الله. يعطيكم العافيه، اللي ما اشترك يشترك في زر تنبيهات، كود VSL، لايت shop، Exchange. السلام عليكم.